وجهك عمو بشوش ويضحك. عمو تعبان، جاي هنا تتسوق، شنو جاي يسوي؟ والله دور نسوان. قلت له والله باوع، وين اروح؟ شلون هم العالم هنا، النسوان شلونها هنا؟ الحياة ورد، ماكو احلى منها، عيشة جيدة جدا ونعمة الله وخير من الله. انت ابو منو؟ ابو علي. ابو علي، ام علي وين؟ ام علي بكربلاء. اقوى حكاية ممكن تذبها المراة شنو الكلمة اللي تقولها؟ صلي على النبي، تقولها فدوى الله شقد حلوه، شنو؟ والله قلها روح لك فدوة وارجع بتاكسي. بعد عمري. ام علي ايش قد تغار عليك؟ والله 99%، اي، واذا ضاع القط العب يا فار، قط هنا والفار هنا. ايه، ماخذ ثلاثة كفية العباس. عليك العباس. وحموي. ليش؟ ثلاثة ماخذ. ليش؟ والعباس وذاك رابعة اخذها وين ما يصير. عندك فلوس يعني وزنكين لو شنو؟ فلوس ما ينشبع من النسوان عمي، قوة هو الله خلقنا. والله خلقهن شنو؟ الله خلقهن إلنا واحنا خلقنا الله الهن. يا يما. شرع الله يروح عنا؟ هذا شرع الله، الله. طبق شرع الله بحذافيره. في السواقة واحدة وبعد ما طل عندنا فتوى نمشي بيها احنا. بعد عمري. اي والله بعد روحي.